السلام عليكم. اليوم غادي نديرو هاد الفول الطري هذا، لقيتو زوين وشريتو، قديتو. المهم نقيتو، حيدت ليه داك سميتو ديك الفصوص، فصصتو وقديتو وخليت ديك الحبة جاتني زوينة هكا صاينه. غسلت واحد جوج غسلات ولا ثلاثة مزيان وقطعت عليه. هذا كيجي مشرمل البنات، ما كيجي معاه لا لحم لا حتى شي حاجة. قطعت عليه شوية ديال القزبر والثومه، حكيت عليه واحد جوج فصوص وبصيله خضاريه، ضروري في هذا الفول هذا اللي خاص بصيله خضاريه. شديتها قطعتها بحال هكا كلها، بصيله كلها، ودرت عليها شوية ديال الثومه، ديك الثومه وداك الربيع مقطعين. الربيع كندير غير القزبر، ما كنديرش معدنوس، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الخرقوم وشوية ديال البزار ومليحه وزويته بلديه وروميه، ورويت وخليتهم طابو على عافية مهيله. شوفوا كي كيجي خاتر وزوين هاد الفول هذا. كنرافقو مع شوية الحوت مقلي ولا الدنجال ولا شي حاجة فران ولا اي حاجة، كيمشي هو في جنيبه الطابله. بغيتو تقدموه طويجين هكا قدموه بالصحة والراحه. الى اللقاء.